سلام البنات، جيسبر كاع راكم غايا. جيتكم اليوم بأون نوفيل فيديو راح نبارطاجي فيها معاكم اون جورني كيفاش نفوتها. الوغ كيما راكم تشوفوا هنايا خرجت الصباح ودرت بعض المشتريات وين شريت هاد لو لاف لانج تاع بينغو. كيما على بالكم انا نغسل حوايج تاع لو بيبي تاعي في لا ماشين، دونك نستعمل هذا تاع بينغو تاع سبيسيال بور بيبي. شريت اوسي تاع لا فيسيل تاني من لا مارك بينغو. جو تروف كو هاد لا مارك الي تري افيكاس. ما ندير لهم لا بوبليسيتي لا والو، كيما نقول لكم توجور انا جو بارطاج معكم لي بون بلان. وكنت شريت اوسي هذا تاع فوكس اكسبريس لي بور لا بروميير فوا اللي راح نتيستيه سبيسيال بور لي سانيتير. وشريت اوسي هاد لي طورشون هادو ولا تاع نيتواياج اللي لقيتهم اون بروموسيون. نورمالمون فيهم 3 ولا 4 الا خفت نكذب ب5000 من عند حاج عمار، سونتر كوميرسيال تاع حاج عمار. بانت لي لا كاليتي تاعهم ماشي حتى لتما، مي قلت معليش نجربهم. نهار اللي نجربهم راح نرجعكم، راح نرد لكم خبر عليهم الى ملاح ولا لا. وشريت اوسي هاد لي طورشون سبيسيال بور بيبي هادو الرطبين. شريتهم للبيبي تاعي فيو كو يرضع ايتو، دونك لازم له كيما هكا لي سيرفيات باش نمسحلو بيهم. هادوك 3 نورمالمون خلصتهم 3 ب20 000. وشريت هادو لي مول سبيسيال تاع لي تارتولات، شريت 5 برك. نورمالمون الوحده خلصتها 4000 الوحده ولا راني عاقله. شريت 5 قلت ولا بروشين فوا راح نزيد نشري اون اوتر كونتيتي هكا باش يكون عندي بزاف. فو ميو تكون عندكم اون كونتيتي لاباس بها باش كي ديروا لي تارتولات تخدموا على ضربه واحده. وشريت اوسي هاد لي دو جيتابل خاطر باسكو خطرات نخدم باللي بات لي ما دفا نكون مقلقه ولا يكون عندي بزاف لا فيساج. جو بريفير نستعمل هاد لي دو اللي يكونوا جيتابل هكا باش ما تقواش عليا لا فيسال. اوسي كانوا خاصيني لي زيبيس، الوغ فت عند انا نشري على واحد الحانوت يبيع لي زيبيس، دونك يبيع لي زيبيس شابين بزاف ويبانوا لي دو كاليتي. الوغ نشري عليه لي زيبيس. كنت شريت كما راكم تشوفوا هنايا سكنجبير راس الحانوت، ميلونج هذاك تاع البركوكس. شريت تاني شويه زعتر اليابس كيما هكا كيما راكم تشوفوا. شريت تاني ان ميلونج تاع سبيسيال بولي. وكنت شريت اوسي هاد لا فيسال. حنا نسا ما نطيقوش ما نخرجوش بلا ما نشرو لا فيسال، مي جي اسي ما خسرش بزاف دراهم في لا فيسال، دونك شريت حاجه خفيفه. شريت هادو لي مول اللي داروا حاله ديجا في اليوتيوب اللي خلصتهم 20000 هكا 6 بياس 20000. والبنات هادو اللي الا كنتو ما جربتهمش ديجا من قبل هادو ديجا يدخلوا للفوغ. ان شاء الله راح نجربهم معاكم ونحط لكم لا فيديو. كما قلت لكم هادو كنت خلصتهم 6 ب20 000. انا ديت اون سيري وماما تاني كانت معايا دات 6 تاني ليها. وشريت هاد لا بوتاي سبيسيال تاع الفيناغ ولا زيت زيتون ولا اللي لقيتها 55000 عند حاج عمر، كان دايرها بروموسيون 45000. تلقاوها في لي باج فيسبوك تلحق حتى ل 70000 الوغ كو هو يبيعها بون بري. وفريمون زعما وفريمون تلقاو عنده بليزيور موديل. انا ديت هاد لو موديل راني نقلع عليها في لو تيكيت تاعها، وبيان سور راح نغسلها تالمون لي كنت باغيتها. غسلتها تمتم ونشفتها وراح تشوفوا معايا كيفاش راح نستعملها. للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه وحماه
حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل. اي فوالا البنات كيفاش رفدت لي زيت زيتون والخل. هذيك البنات انا نحطها فوق لاطابل هكا باش نخليها للاستعمال اليومي. نفوتو دركا البنات حنخوي هادوك لي زيبيس كامل اللي شريتهم ونديرهم في لي رونجمون تاعهم. الوغ انا عندي هاد لي بوكو اللي يعني عاقله عليهم بلي خلصتهم 10 ميل الوحده. كنت بارطاجيتها معكم في لا فيديو اللي حطيتها نهار بارطاجيت معكم مشتريات تاوعي اللي ديتهم معايا في عرسي تاع لا فيسيل. كنت بارطاجيت معكم هادو لي بوكو. الوغ هنايا كيما راكم تشوفوا انا ديجا كنت غاسلتهم من قبل ما نروح نشري لي زيبيس. غسلتهم ونشفتهم تري بيان وحطيتهم هكا كي نبغي ندير فيهم لي زيبيس نلقاهم نقيين وناشفين ما نقعدش نجري من. الوغ كيما راكم تشوفوا فرغت كامل لي زيبيس تاعي في هاد لي بوكو. البنات هاد لي بوكو يرفدوا اون تري بون كونتيتي تاع لي زيبيس هكا باش ما تقعد لكمش بقيت لكم في لو ساشي ولا. مي انا ني باغيه نبدلهم مي بور لو مومون مازال ما لقيتش هكا حاجه اللي راني دايرتها في بالي. دونك بور لو مومون راني قاعده في هادو مانيش مقلقه هكا باش نشري حاجه ولا حتى اللي نشري حاجه اللي تكون عاجبتني فريمون. الوغ كيما راكم تشوفوا فرغت هنايا كامل لي زيبيس اللي عندي. درت راس الحانوت درت سكنجبير درت كيما قلت لكم كنت شريت سبيسيال ميلونج تاع البولي. وكان هنا عندي كيما راكم تشوفوا جبت لكم كامل لي زيبيس اللي عندي دايرتهم هنايا في البلاكار. كانت عندي القرفه كانت عندي كركم كان عندي هذيك نجمه الارض كانت عندي بليزيور. كيما راكم تشوفوا هنايا انا راني مستفتهم هنايا في البلاكار ندير تحتهم الالومنيوم اون سي جامي هكا باش ما يطرشوليش البلاكار تاعي. وحطيتهم كيما هكا اون اتوندون نلقى لهم ان رونجمون اللي نلمهم فيه كامل في رحبه. وهنا البنات صورت لكم كيفاش تجي هذيك لا بوتي تاع زيت الزيتون هذيك حطيتها هكا فوق لا طابل. الوغ البنات هنا راح نوجدوا لي طارطو سيترون. راح نسحقوا فرينه دهان سكر شويه ملح حبه بيض كامله تاع راح نسحقوا حبه بيض وراح نسحقوا واحد جون دوف. دونك هنايا انا جيت فرغت 50 غرام تاع سكر وراح نزيد عليه هذيك الحبه بيض كامله مع واحد جون دوف ونطلعهم بالفوي. تضربوهم بالفوي ولا بالروبو اللي عندكم حتى تحصلوا على واحد الميلونج بيض. انسويت هنا نغربل الفرينه تاعي. الوغ راح نغربلها كامل. راح ندير 3 مغارف تاع الدهان 3 مغارف كبار تاع الدهان يكونوا معمرين بيان. ونزيد عليهم هذاك الميلونج اللي كنت خلطته. وما تنساوش تاني ديروا شويه ملح. وهنايا راح نبسس كامل لاباط هكا بيديا. انا هنا استعملت سباتول مي ابري راح نلم لاباط كامل بيديا باش يتخلطوا هادوك لي زانغريديون تري بيان. وهنايا كنت جبت لي مول تاوعي اللي راح ندهنهم وراح ندير لهم شويه فرينه. كما راكم تشوفوا لاباط تكون طريه ما تكونش قاصحه. راح نحل هذيك لاباط كامل نخدمها على ليمول. أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين
كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا. ولتجمعي حول الكتاب شتى. تشوفوا هنايا كنت ثقبت شويه بالفورشات كيما هكا باش لاباط تاعي يدخلها الطياب. وجبت هذا بابي بوري ولا بابي سولفيريزي كل واحد كيفاش يسميه. قطعت هكا دي بتي مورسو اللي راح نفرشهم فوق لاباط تاعي. وانا هذا الحمص نستعمله كيما هكا كي نبغي نطيب اون بات كيما هكا بات سابلي ولا بات بريزي. نستعمل هذا الحمص دايرتو سبيسيالمون بور سا. الوغ نديره كيما هكا باش ما تطلعليش لاباط تاعي. وراح ندخلهم يطيبوا شويه في لو فور، ما تحمروهمش بزاف باش ما يديلكمش هذيك لا كولور حمراء. دونك فوالا كيفاش يخرجوا. انا درت كونتيتي تاع 5 برك مي بقات لي نص لاباط هكا باش ديروا حسابكم. دونك ابوبري طيح لكم واحد 10 تاع لي تارتليت. عندنا هنا البنات بور لا كريم ما نطيقش نعطيكم لي كونتيتي اكزاكت تاع لي زانغريديون باسكو على ديرنيير مينوت كنت راح ندير واحد لا ريسيت مي على ديرنيير مينوت بدلتها باسكو شفتها بلي ما راحش تخرج لي. دونك درت لي كونتيتي هكا من راس. حتى نزيل تناحرا وتفرقا. ولتجعلي محكما في أمرنا وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا. وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا. تبعت عيني ميزاني حتى اللي خرجت لي لا كريم كيما راكم تشوفوا هنايا. وخرجت فريمون بنينه وفريمون الصفراء اون ديري زدت لها ان كولورون ولا مي انا ما زدت لها والو برك البيض اللي عطاها هذيك لا كولور. انسويت هنايا خليتها تبرد شويه وراح نفوت نفرخها في لي تارتلات تاوعي. نسيت البنات كي تخلوها تبرد راح تزيدوا عليها شويه دهان باش تجيكم باش ما ديرلكمش هذاك لوغو تاع البيض بزاف. كما راكم تشوفوا هنايا كنت فرغتها في لي تارتلات وراح نزينها بهادو لي ترونش تاع الليم اللي كنت درتهم في السيرو كيما هكا باش يدو هذيك الحلاوه شويه تاع السيرو. انسويت راح نزين بهم لي تارتلات تاعي. مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه
ولمن حفظ الكتاب. اي فوالا البنات كيفاش خرجوا لي طارتولات. فرانشمون انا هادو لي طارتولات درتهم على ديرنيير مينوت، ما كنتش تالمون كنت باغيتهم، مي ابري ما كانش عندي الوقت باش نديرهم. درتهم غير هكا على ديرنيير مينوت وخرجوا لي شابين وخرجوا بنا الحمد لله يا ربي. ننصحكم البنات تجربوها، سورتو لاباط تخرج لكم طريه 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 بزاف وتذوب في الفم. نسيت هنا معاك الحشيه كامل. خرجت انا ومسيو وولدي صغير، دينا رحنا هكا جوله صغيره في الحديقه تاع موستالاند. كما راكم تشوفوا هنايا رانا في الطريق اللي تدي الموستالاند. دونك راح نديكم معايا في جوله خفيفه لداخل، هكا الناس اللي ما زارتش هذه الحديقه تكون عندها اون ايدي كيفاش دايره من الداخل. اي فوالا البنات، نخليكم مع لا فيديو. تهلاو في رواحكم، على بروشين فيديو ان شاء الله. سلامه. بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعل